الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. الظالمين ويفعل الله ما يشاء. ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار. سبحان الله ما شاء الله. جهنم يصلونها وبئس القرار. وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله. سبحان الله. قل تمتعوا فإن مصيركم إلى قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة
हस्ते सौते قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال. أنا الأسلوب ما شاء الله. قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة في حسن صوتك ما شاء الله. بارك الله في عمرك. آمين. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من نجري في البحر بأمره وسخر